الاخوان، الحياة ما كتعاش جوج مرات، كتعاش مرة واحده. داكشي علاش الانسان يعيشها مزيان ويتمتع ويستمتع بالحياه. وتفضلوا معنا. والفلوس ما كيتحطوش في البنكه فقط، كيتحطوا كذلك اما في العقار ولا الذهب، ولكن انا كنصحك تحطوهم في العقار. واليوم بفضل الله جبنا لكم فيلا اللي المساحة ديالها 600 mètre carré والثمن ديالها 750 مليون، يعني ثمن مناسب بالنسبة للموقع وبالنسبة لفيلا اللي كاينين هنا راه ابتداء من 2 المليار 3 المليار. وهذه الفيلا راه كتواجد في ڭولف النوريه، يعني الطريق تاع راه غني عن التعريف. وبالنسبة كما كتشوفوا فيها المسبح اللي هو هذا جا على شكل L، وعندك بلاصة السيارة ديالك فيها جوج ديال السيارات كتهز. وتفضلوا معنا تقوموا بالزيارة المرافق.